زملائي أصحاب الفضيلة، أئمة وخطباء ومؤذني الحرم الشريف، نشكر سموه الكريم شكرا جزيلا على إتاحة هذه الفرصة، وهي تجسد اهتمام القيادة الرشيدة بالعلماء والأئمة والخطباء والمؤذنين والحرمين الشريفين وخدمة قاصديهما، لا سيما ونحن على أبواب الشهر الكريم. هي لفتة كريمة ولمسة وفاء من سموه الكريم، فجزاه الله خيرا وضاعف مثوبته وجزاه عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء، وأطال الله في عمر والد الجميع خادم الحرمين الشريفين وسمو ولي عهده الأمين وسمو أميرنا الغالي الأمير خالد الفيصل حفظه الله. فالحقيقة هذه الزيارة الكريمة ليست جديدة، وإنما هي عادة كان قد اتخذها سموه جزاه الله خيرا على أن يلتقي بأصحاب الفضيلة أئمة وخطباء ومؤذني المسجد الحرام. وهذه الجائحة لم تكن مانعة في أن يجدد هذا اللقاء ويلقي بظلاله على هذا الجمع الكريم، وهو حقيقة اهتمام بالغ من سموه لمسناه كثيرا جزاه الله خيرا على ذلك، ولمسناه كذلك من القيادة الرشيدة في احترام العلماء وأئمة المسجد الحرام وخطبائه، فجزاهم الله خيرا على هذه البادرة الكريمة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله لقاء مباركا إنه سميع مجيب، وصلى وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.